مرحبا بكم في أكاديمية ماسينيستا. اليوم غنديرو الريزومي دو كور دوبتيك جيومتريك، واحد التلخيص بسيط وسهل انكم تفهموا غير العلاقات اللي فيه اللي غتحتاجو تستعملوه في اي تمرين تعطى لكم. غولاسيون دو كونجيكيزون. بالنسبه لغولاسيون دو كونجيكيزون بالنسبه للدوبتر بلان، عندنا غولاسيون دو كونجيكيزون ديالو هي ان اس ابريم، هي ان اس ابريم ايكالا ام بريم اس ا. هذه هي لا غولاسيون دو كونجيكيزون دو دوبتر بلان. ولا عندنا حتى ان بريم سور اش ا بريم ايكالا ان سور اش ا، يعني جوج العلاقات على حسب السونتر اللي عطاك. الميغوار بلان، المرآة المستوية، عندنا العلاقة ديالها هي اس ا بريم بلوس اس ا ايكالا زيرو. هي لا غولاسيون دو كونجيكيزون ديال الميغوار بلان. واخا مازال مشرحناهاش في الكور ومازال ما درنا عليها حتى شي تمرين. لا هي لا الميغوار سفيريك، هي لا غولاسيون ديالو درتها هنا باش تشوفوها. ديوبتر سفيريك، ديوبتر سفيريك لا غولاسيون ديالو هي ان بريم سو اس ا بريم موان ان سو اس ا ايكالا ان بريم موان ان سو اس سي ايكالا ار. هاد اس سي دايما كتساوي هي لا ريون دو كوربور ايكالا ار. هادي العلاقات هادي بحال هادي ديال الديوبتر سفيريك، هذا اوريجين اوسومي، هذا اوريجين اوسومي حيت كاين اس، ولكن اوريجين او سونتر، ولكن اوريجين او سونتر كنعوضو هنا بالسي، سي صافي ونفس العلاقة غير كتبدل. هاد ان بريم كترجع لفوق هنا، وهاد ان كترجع للجي، يعني هادي ديال الديوبتر سفيريك اوريجين اوسومي، هادي هي لا غولاسيون ديالو. الميغوار سفيريك، هادي ديال الميغوار سفيريك عندنا ان سور اس ا اس ا، يعني لا بوزيسيون ديال لوبجي بلوس ان سور اس ا بريم لا بوزيسيون د ليماج ايكالا دو سور اس سي. وفي الميغوار سفيريك اوريجين، هادي اوريجين سومي، اوريجين سونتر كتعوض هنا بالسي بلوس ان سور سي ا بريم ايكالا دو سور اس سي، يعني غير كتبدل هنا اس بالسي، وهنا كتبدل السي وكترجع ل ان بريم سور هذا ان بريم سور لا بوزيسيون د لوبجي اي ان سور لا بوزيسيون د ليماج، يعني غير كتبادلو. ندوزو دابا لا فيرجونس. الفيرجونس ديال الديوبتر سفيريك هي في ايكالا ام بريم سو اس اف بريم، هذه ديال الديوبتر سفيريك لا فيرجونس. وبالنسبة للديوبتر عامة سواء كان اوريجين اوسومي ولا اوريجين سونتر، هادي عاوتاني كنستعملو حتى هادي وعندهم نفس النتيجة. إلا عوضتو هنا وعوضتو هنا تلقاو نفس النتيجة. عندنا لا فيرجونس ان بريم موان ان سور سي، هي لا غولاسيون ديالو. والوحدة ديالها هي ديوبتري، ديال لا فيرجونس. نشرح هاد لا فيرجونس باش نبينو واش الديوبتر كونفيرجون ولا ديفيرجون، واش مجمع ولا مفرق للأشعة. إلا كانت كونفيرجون، إلا كانت لا فيرجونس بوزيتيف راه كيكون الديوبتر كونفيرجون مجمع، إلا كانت نيجاتيف راه كيكون الديوبتر ديفيرجون مفرق للأشعة. بالنسبة للميغوار سفيريك عندنا لا فيرجونس ديالها هي ان سور اس اف سور لا ديستونس فوكال اوبجي، تقدر تحسبها حتى بهاد العلاقة بوحدها. تقدر تحسبها عاوتاني في ايكالا ان سور اس اف ايكالا ان سور اس اف بريم بلا ديستونس فوكال ايماج، المسافة البؤرية ديال الصورة اف بريم ان سور اس اف بريم، ولا تقدر تحسبها حتى دو سور اس سي، يعني اي وحدة بغي على حسب المعطيات اللي عطاوك وتحسبها بهادو، ولا هادي ولا هادي ولا هادي. ولا فيرجونس في ليماج كنستعملوها باش نبينو واش لا ميغوار واش كونكاف ولا كونفيكس. الا كانت
لافيرجونس صغر من زيرو انفيغيغ زيرو عندنا لا ميغوار كونكاف. ملي كانت لافيرجونس كبر من زيرو عندنا لا ميغوار كونفيكس. يعني ملي تكون في لافيرجونس صغر من زيرو كيكون عندنا ميغوار مقعرة، وكبر من زيرو كتكون عندنا ميغوار محدبة كونفيكس. هذه هي باش الطريقة ديالهم. ندوزو غونديسمون. غونديسمون عندنا كاملين هنا مجموعين. عندنا لا ميغوار سفيريك، عندنا لا ميغوار سفيريك اوريجين اوسومي كنستعملو هادي مع هذا كامل. ملي تكون هذا كامل لوريجين اوسومي ميغوار سفيريك اوريجين اوسومي كنستعملو هادي كاملة. ملي تكون عندنا اوريجين او سونتر كنستعملو هادي، يعني هنا اوسومي وهادي او سونتر، وهادي عاوتاني سي ليماج سور لوبجي. وهنا لا بوزيسيون د ليماج اس ابريم موان، هنا عندنا موان اس ابريم لا بوزيسيون د ليماج سور لا بوزيسيون د لوبجي. هنا لا بوزيسيون د ليماج سور لا بوزيسيون د لوبجي. وغونديسمون باش لصالح كنا نشوف واش الصورة واش كتكون مقلوبة، واش معكوسة على ليماج ولا كبيرة ولا صغيرة. المهم داكشي باش كنبينو هاد الغرونديسمون واش كتحسبو باش تشوف لا طاي د ليماج، لا طاي وشحال فيها، واش مقلوبة واش غادية هكا. وديو بترسفيريك عاوتاني عندنا ا بي بريم ا بريم بي بريم ليماج سوغ ا بي سوغ لوبجي ايكال. بالنسبة للديوبتر سفيريك او سونتر هذا هو او سونتر سي، وبالنسبة للأوسومي هذا هو، يعني أوسومي هادي كنستعملو هادي. وبالنسبة عاوتاني للأوسونتر اوريجين أوسونتر كنستعملو هادي لا بوزيسيون د ليماج اس ا بريم سور اس ا، لا بوزيسيون د لوبجي ايكال ان سور ان بريم ايكال فوا اس ا بريم لا بوزيسيون د ليماج سور لا بوزيسيون د لوبجي. اليوم العلاقة ديال الغرونديسمون نقربوها لكم كاع، نكبروها شوية باش تبان لكم. اليوم العلاقة واش كتحسب الغرونديسمون ديال الميغوار سفيريك ولا ديوبتر سفيريك. نقرب واحد السيدو باش تبانو. ديوبتر بلان، ميغوار بلان، ديوبتر سفيريك، ميغوار سفيريك وديوبتر سفيريك. هي باش تحسب لا فيرجونس ديالو الوحدة ديوبتري ميغوار سفيريك هي ديالها. وكنتمنى انكم تفهموا تبارطاجيو مع صحابكم باش يفهموا كاملين. نتمنى انكم تابوناو لينا في لاشين ديالنا ماسينيستا اكاديمي على المجهودات اللي كدير باش توصل لكم الافكار، توصل لكم المعلومات والدروس بكل سهولة وببساطة. شكرا لكم.